عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، ورجعنا لكم فيديو جديد ويا الرقية اللي ما نعرف شنو راح يطلع بداخلها، لان ابو الرقي قال اكو شيء بداخلها، لان هو عرف انه احنا يوتيوبرية، قال هاي الرقية اكو شيء بداخلها. فشنو؟ أنا. شنو منه؟ شبيه من اضربها؟ فشباب، هسه راح نفتح ونشوف شنو يطلع بالرقية. شو تقول؟ شنو يطلع بالرقية؟ أنا عدونا طوبة. وانتي؟ دون طوبة. طوبة؟ شنو طوبة؟ شنو السالفة؟ ايش بيكم؟ شنو طوبة؟ هسه شباب، خاف تقولون مفتوحة. وخر، عيفها، وخر. هاي الرقية شباب، شوفوا. فرها من جميع الاتجاهات. هاي من همين كذلك، يعني رقية بعد هي سوبر water، العفو، water، يعني ما ملعوب بيها، بلادية. شوف، حتى هاي استوها مشلوعة. شوف، هاي يعني استوها مشلوعة. خلنا نجرها، شوف ما تنجر. فشباب، هسه احنا حاليا راح نفتح هاي الرقية، ولكن قبل لا نفتح هاي الرقية نحتاج دعمكم بال like واشتراك. شوية دني يم مهدي الدني. نحتاج دعمكم ب like واشتراك حتى نستمر وياه. اللي يحب نرجس شي يخليه؟ لعبة. اللي يحب مهدي شي يخليه؟ 50 مشترك. اللي يحب مهدي خليه يشترك بقناتنا، واللي يحب نرجس خليه يخلي like. لا. يلا، يحبون مهدي؟ لا، هسه نشوف يحبونك. لعبتي. بويا يحبونك. هسه راح نشوف شباب، اللي يحب مهدي يشترك بالقناة، واللي يحب نرجس يخلي like، واللي يحبني يخلي تعليق. أحب. تحبيني؟ هسه راح ننشر الفيديو، تروحين تعلقين، تمام؟ آه. شكو؟ هيك سويتها. نرجس؟ إيه. ليش نرجس مو خطية؟ وين حول؟ خطية ولك، هذا اخوش، دير بالك عليه. يلا بوسي خطية. شو عندي؟ يلا هاي جتك بوسه. اوقف ولك ولك. شباب، طبعا قبل لا نفتح الرقية نحتاج دعمكم مثل ما قلنا، like واشتراك وتعليق حتى نستمر وياكم. اكو هواي مقاطع ننزليها للقناة، لازم تدعموها. اهم شيء تعلق، اذا ما تعلق يعني احنا قناتنا يعني ما اعرف، يعني جان نصور بالبلاش. احنا جان نصور ونتعب، وهاي الرقية اشتريناها على مودكم، حرامات لو انتم يمنا كان جبنا لكم هاي الرقية تاكلوها ويانا، ولكن للاسف العكس. هاي شغله، والشغله الثانية، اي شخص مشترك بقناتنا ويشوفنا بالشارع له حق يستلم من عندنا موبايل، تمام شباب؟ هاي طبيعة كهرباء. فاي شخص مشترك بقناتنا ويشوفنا بالشارع يقول لي: عمو، انا مشترك بقناتك، هذا مهدي قدامكم لو شوفوا نرجس. أنا أعطي موبايل آيفون. نعطيكم؟ لا، موبايلات ايفون هسه مخلصين عندنا حاليا، بس الهواوي باقي، بقى عندنا 100 قطعه. فاي شخص مشترك بقناتنا يخلي like وتعليق ويشوفنا بالشارع يقول لنا: عمو، انا مشترك بقناتكم. هسه شباب، راح نبلش نصور عملية فتح الرقية. هسه راح نتخذ العمليات التالية. ارجع لورا. لازم نتخذ العملية الإجرائية الوقائية الإسعافية حتى نخلي الجهال يبتعدون عن الرقية، خاف يطلع شي داخلها مو زين. جت الكهرباء. فهسه راح نفتح الرقية. وخر، لا حد يجي. شباب، هسه احنا حاليا اقعد، وخر ايدك. بلشنا فتح الرقية ونقول لا، وخري نرجس، ماشي علاقة. يلا مهدي افتحها. تقدرون؟ wow شبابنا الابطال، شوف وش لقينا بداخلها. تخلين ايدك. شنو انت لقينا بها شيء اكيد. شنو؟ حب، حب مال رقي لو رقي، يعني ايش تردون مثلا؟ وانتم مصدقين عبالكم راح يطلع شيء بالرقية. مع الاسف، طبعا مثل ما تعرفون رقية للاسف انه اشوفها والله شوي، خلينا نتذوقها. يلا شيلها مهدي. هسه نعطي النرجس. يلا شيلي نرجس. لا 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 لا، ما لك علاقة. هسه شوي يطوق. شنو رايكم، الرقية طيبة لو مو طيبة؟ شوي. اي شباب، يعني طبعا ليش الرقية شوي يحتاج لها حمار، اما بالنسبة للطعم فخارج الخيال، روعة الروعة. طيبة طيبة. خوش. شنو رايك نرجس بالرقية؟ لا بابا، تخلي ايدك. نرجس، شنو رايك بالرقية؟ روعة. وانت مهدي؟ روعة جدا. شباب، راح اقطع الرقية وارجع. طبعا شباب، قطعنا الرقية وهسه بلشوا الجماعة ياكلون الرقية، وهذا ما تبقى من الرقية، صارت على شكل مثلث. يلا بلشوا اكلوا وطونا التقييم مال الرقي، شنو، طيب لو مو طيب؟ طيب. طيب شباب، لايك واشتراك، وراح نلتقيكم بفيديوهات جديدة اخرى. اشتركوا بالقناة على السريع.